Bonjour bonjour les filles، j'espère que راكم كامل ملاح. Voilà حبيباتي، عاودت رجعت لكم فيديو جديده. هذا فيديو اللي كنت وعدتكم بلي نديره لكم، اني نحكي لكم على هذا le fond de teint تاع la marque Ruby Rose اللي كنت وريته لكم مؤخرا في فيديو تاع مشترياتي، وقلت لكم بلي نجربه ونعطيكم رايي فيه. Voilà البنات، déjà كنت جربته، عندي مده وانا نجرب في هذا ال fond de teint. نعرفكم على la marque Ruby Rose اللي هي ماركة برازيليه روسية لبنانيه، ما بين ثلاث دول. يطلعوا les produits تاعهم في la Chine وحنا نستوردوهم من ثم. C'est pour ça راح تلقاو les prix تاعهم moins chers، راح تلقاوهم رخاص في السوق. هي ماركة عريقه، ماركة معروفة من بكري في الاسواق الجزائريه. Les palettes تاعنا تاع بكري كامل Ruby Rose. مؤخرا البنات داروا modification ولا داروا كيفاش نقولوا، غيروا المنتجات تاعهم وطوروا منهم في هذه الفترة الاخيره، وغزاو الاسواق كامل، وكامل الناس شراوهم وكامل البنات هضروا عليهم. انا خيرت لكم le fond de teint parce que هو la base تاع البنات كامل، وخاصة خاصة خاصة في الدخول الجامعي دوك البنات يحتاجوا هاد les produits. C'est pour ça قلت نتفكركم بهذه الفكره. Voilà البنات، هاد le fond de teint اسمه liquid foundation soft matte، la teinte تاعو 2. Malheureusement انا ما لقيتش la teinte 1 parce que انا ال blonde تخرج عليا la teinte 1، mais malheureusement ما لقيتهاش، وليت شريت 2، قلت نسيها le temps اللي كش ما يزيدو يجيبو نشري la teinte 1. Bien sûr ما لقيتش، mais جبت هذا ال testeur، la marque، ال numéro تاعو 1 كيما راكم تشوفوا البنات. Voilà، راني ندير منه هاد الايامات، لا غالب ما لقيتش deux. شوفوا البنات، راح نعطيكم فكرة على هذا ال fond de teint. شو من الاخر طول البنات، يخرج على جميع انواع البشره. جاي mat، كي ديريه مش راح يخرج لك يعطيك briller ولا يبان مزيت ولا جاي mat، يسمى ما يبينش نوع البشرة تاعك، تبان البشرة تاعك طبيعية وصحيه. يمد لك البنات واحد l'effet naturel. التغطية تاعو رائعة هايلة البنات، يغطي لك كلش. وكي يعود عندك des taches ولا تحبي تزيدي deuxième couche و troisième couche، قابل للبناء، يسمى كي ديريه تقدري ديري deux ولا trois couches كيما تحبي نتيا. يصلح للاستعمال اليومي، يعني تاع كل يوم، كما انا نديرو الصباح كي نخرج نخدم، ما يبوجيش ما يتحركش حتى ل5 تاع العشية ندخل للدار، يبقى وجهي البنات هكذا، ما نحكي لكمش هايل. ثاني يصلح للاعراس، كي تعود وحده ما تحبش تكثر، تحب دير غير شويه، دير une seule couche. كي تحب تكثر ولا تحب تبين la peau تاعها حاجة يعني حاجة خلاف، تقدر دير deux trois couches كيما تحبي. Le prix تاعو غير 35000، يعني 35000، ما يحيركش ما يخسركش في الدراهم. الجودة تاعو البنات كيما les fonds de teint اللي انا نشري فيهم تاع 200 و 300 mille. راح تقولوا كيفاه، mais صدقوني البنات جربت des fonds de teint غاليين وعطاوني نفس النتيجة تاع هذا. يسمى البنات اللي حابين يشريو fond de teint و le prix تاعها مليح، ننصحكم بهذا les fonds de teint. شوفوا البنات la texture تاعو كيفاش جايه، راح نجرب لكم في يدي. كيما على بالكم les fonds de teint ما نجربوش في يدينا، mais معليش راح نجرب لكم في يدي. شوفوا البنات كيفاش جاي. التغطية تاعو هايلة، la couleur تاعو روعه، ما يتوكسيداش البنات، ما كيفاش نقولوا ما يتبدلش اللون تاعو، يعني كي ديريه يبقى هو هو حتى تروحي، وفي السخانه في كلش يبقى هو هو. درتو انا même في البحر مع l'humidité وكلش وما تحركش، روعه البنات. شوفوا هذه numéro 2، راح نجرب لكم la teinte 1 bien sûr. Voilà، طاح، عفوا البنات. شوفوا la teinte 1، شوفوا البنات. Voilà، راكم تشوفوا البنات، كي تحبي تمشيه يمشي normal. Bien sûr تحبي تمشيه بيدك ولا بال beauty blender. عنده تغطيه هايلة البنات، ننصحكم به. Voilà الحبوباتي، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. البنات اللي كانوا عندهم كيما درت ال live وسقسوني على fond de teint مليحه، هاي البنات هذه ال fond de teint اللي قلت لكم عليها في ال live، وهاني زدت لكم عليها فيديو باش تعرفوا ب les détails. ننصحكم بها، le prix و la qualité، وتخرج على جميع انواع البشرة. Voilà حبوباتي، فيديو خفيفة ظريفه، ان شاء الله تستفادوا منها. Bien sûr جربت quelques produits تاع من هاد la marque Ruby Rose، les prix تاعهم هايلين. راح كل مرة نحط لكم رايي الخاص على هاد les fonds de teint، على هاد les produits. Toute façon البنات، انتلاو لي في رواحكم، ما تنساوش فقط الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو وضغطوا على زر الجرس باش يلحقكم كل جديد، وانتلاو لي في رواحكم البنات.